بنيت قناعتك بالسيد السوداني؟ والله اولا السحر، اذا نتحدث بانصاف ومروءه والباحث السياسي، حتى واذا كان مناوئ للسيد السوداني ولا يريد ولا يرغب هذا الرجل، لكن اذا كانت عنده مروءه وصاحب ضمير حقيقي، على اقل تقدير يتحدث بايجابيات هذا الرجل. هسه ايضا. مواطن، بعدين اكو برنامج صباحي عود يسوون لهم. لا لا استاذ، لا استاذ، لا ارجوك، لا تقاطعني، والله ما احب اقاطع، والله ما احب. بس مسالة جاوزوها، رحمه لوالديك، تحدث بما يعجبك وامدح بما يعجبك، بس لا تحدث عن مروءه الاخرين، يعني جبرة ان يحكي حكي بالشو هذا ترى. اقول لا اولا، لا لا، عفوا لا لا لا، عفوا، لا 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 لا، عفوا عفوا. يعني انا لا، عفوا، احترمك، لا تتدخل بالاخرين. وانت ايش عليك بالاخرين؟ يعني ما يمدح. لا، يعني ما يمدح، ما عنده مروءه. انت ايش عليك انت؟ لا، شو لا، ايش لك دخل؟ انا ما لا، ما لا تمدح، لا تمدح. وانت تقول ما لك دخل عزيزي استاذ مناف. انا كيف؟ لا لا، عفوا استاذ مناف، خلينا نحدث، انا الان اتحدث. لا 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 دكتور، مو صح. خلي كمل، خلي كمل، خلي كمل دكتور. انا يعني اذا دخلت بحكيه ليش الماء بس قال لك ليش؟ استاذ مناف، ارجوك، الحق بالله. انا اقول لك رجاء اخوي، رجاك اخوي، لا تتحدث وباللي يعجبك. واللي يعجبني، وما حد يقدر يتحدث. ما اتحدث. ما حد يقدر يتحدث. لا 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 دكتور، بهذه الطريقه. عباس، سيد عباس. لا تصيح على نفسك، اصيح عليك. سيد عباس. اكبر منك، ما ابغى تعرفني. كافي. دكتور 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 دكتور، بس. بدون قلة ادب، بدون احترام، ما مكانك، مكانك محفوظ سيد. من زعجك انت؟ من زعجك؟ من يمك. دكتور عمار، دكتور عمار، دكتور عمار، بادل المنطقه، بادل الجلسة لو سمحت. دكتور، تفضل، تفضل دكتور، تفضل عزيزي، تفضل، كل الاحترام، مقامك عالي. سيد عباس، مقامك عالي، مقامك عالي، مقامك عالي. على الاخرين. مكانك محفوظ انت حبيبي. انا اعتذر سيد عباس، خلينا نتحدث. هسه احترمونا. سيد عباس، احنا امام جمهور. سيد عباس، احنا امام جمهور، ترى احنا مو وحدنا، اكو جمهور دا يشوفنا، اكو جمهور مليوني دا يتابعنا. رجاء سيد عباس، امسح حبيبي. انا اعتذر، اعتذرني ابدا، انا اعتذر. ليش؟ شو اللي ما عنده مروءه؟ بس اللي عنده مروءه يتحدث. لا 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 والله، بس اللي ما عنده مروءه وبس المستفاد وبس اللي ماخذ فلوس. ولا ما يحكي بضمير. سيد عباس، ولا ما يحكي الحقيقه. واجبك توصل فكرة للعالم. اي، احكي بالحقيقه، احكي بالحقيقة اللي تريده بدون ما تتهم الاخرين، بدون ما تتهم الاخرين، بدون ما تتهم الاخرين. اسلوبك انت. سيد عباس، سيد عباس، دكتور، دكتور، سيد عباس، دكتور، رجاء، رجاء، رجاء من اختك، رجاء. سيد عباس، اترجاك. زين. اكو جمهور، يعني جمهور لما يشوف الخصامات بهالطريقة شلون توصل للفكرة؟ سيد عباس عزيزي، وصل فكرتك بدون ما تتهم الاخرين، حب السوداني، امدح الحكومة براحتك بدون ما توجه اتهام للاخر. ما من حق، ما من حق اي احد يوجه اتهامات. اولا انا ايش قد حكي وش قال؟ ما اتهمك. ما اتدخل. ما اتهمك، ما اتهمك. انت قلت كلمة خطا، قلت اللي ما يمدح السوداني او يشوف معناها ما عنده مروءه، هذه خطا. لا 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 لا. يعني مقتدى الصدر ما عنده مروءه؟ لا لا لا، ما السيد، لا تدخل السيد. اي لا، شنو؟ كلامي واضح، قلت عيني انت حكيت على الاجازات، قلت اللي عنده مروءه. قلت لك عدد لي انجازات. عدد، سولفن وعدد يا المنجزات بدون موضوع المروءه. عدد لي، عدد لي المنجزات. احنا الان نتحدث الان ست سحر عزيزتي، الان اي واحد تسالينه يابا اكو تغيير، اكو انجاز، اكو مجسرات، اكو مشاريع استثماريه، مشاريع 4000 مشروع متركه الان بدات العمل بيها، اكو استثمار دخل لنا، اكو كان 3500، والله زاد 500 بهالسرعه. وايد مشاريع كلها مال حكومة المالكي اصلا. لا لا، عفوا سحر، انت تحدثين والله ما قاطع، والله صوته مو عالي، بس هو قاطعني صيح علي. يلا. وانا احترم السيد منافع، حد يقدر يزعل منه؟ زين، لا، ما يزعل منه، صديقه وزميله، متفاجئ من موقفه والله. متفاجئ. صيح علي.